مساء الخير. تعالي وياي راح أعلمك شلون تسوين إسدال الصلاة. أكثريتكم شاف إسدال الصلاة مالتي وكلش حبيتوا وكلكم طلبتوا من عندي الطريقة، وأني أكيد ما راح أقصر وياكم. هذا الفيديو صدقة عني وعن روح بنتي مريم، أتمنى من عندك تدفعين. يلا تعالي وياي حتى أعلمك شلون تسوين إسدال الصلاة اللي أنا سويته. بالبداية أحتاج من عندك تجيبين 3 متر ونص قماش، راح نثنيهم بالطريقة هاي. طبعا يكون العرض مالته 150، وراح نثنيهم من العرض على العرض الثاني، نخليهم نصين، لكن واحد فوق اللاخ مو واحد ببطن الثاني. خلي الظهر أطول من الصدر وقيسي 160 سنتيمتر. فتحة الرأس راح نقيس 15 سنتي من الجهة اللي احنا واقفين بها إلى جهة الكم. بعدين نجي من جهة الكتف أو الجهة العلوية وننزل 50 سنتي، وبعدها راح نقيس أيضا فتحة الكم 10 سنتي. نجيب المسطرة وناخذ القياس من فتحة الرأس إلى فتحة الكم اللي نزلناها 50 سنتي. جهة الرأس بعد ما حددنا 15 ننزل يادوب 2 سنتي ونرسم الشكل. هسا نجيب المسطرة اللي نسوي بها حفرة الكم دائما ونخليها على الجهة السفلية للردن للكم، ونجي نسوي الحفرة مال الأبط. يعني هي ما راح تكون أبط لأنه إحنا عندنا الأبط ملغي، يعني هذا كلش عريض الإسدال، بس اللهم ناخذ الحفرة هاي شوفوا ونقص. طبعا مثل ما تشوفين أنا أخذت الإسدال عرضة على عرض القماش، لا تذبين أي شيء قصينا. قربت القماش حتى تشوفين أنا زيدت 10 سنتي جهة الظهر، ومن قصيت خليت الطول مال الخياطة متساوي بين الظهر والصدر، يعني هو بس مجرد أنه الظهر أطول من الصدر. انتبهي أنا طولي 155، القياسات هاي على طولي. نجيب قطعة القماش اللي قصيناها من جهة الكتف، راح أثنيها وآخذ القياس تقريبا 16 أو 17 كيفك، وبعدين أرجع أثنيها مرة ثانية، ومن جهة الثانية راح يكون قياسه 15 اللي هو فتحة الرأس. هاي راح تكون قطعة لفتحة الرأس. أوكي، تقريبا عفت 3 سنتي أو 2 سنتي، وبعدين حفرتها هاي الحفرة وخليته 15 سنتي عدلات. رجعت رتبت، وبعدين رجعت ثنيتها وتأكدت من قياساتي 16 ب15، وإجيت هاي الزاوية لغيتها على مود التدويرة مال الرأس. هسا إحنا عندنا مو تركنا 3 سنتي، هاي راح أخلي بيها بعد قماش على مود أربط الربطة هاي اللي عند الرأس. أوكي، إذا أنتي طويلة جهة الكم خليه إسوار، أنا بالنسبة إلي مو طويلة الحمد لله ربي، لكن أنتي الديزاينات هاي اللي هسه مثلا هاي الردن هاي بكيفك، تريدين أنتي تحطيها، تريدين تخلين، أنا دا أشرح لك. شوفي هنا تريدين تخلي عريضة، تريدين تخلي لاستيك، هاي شي بكيفك. أنا بالنسبة لي ما راح أخلي أصلا. نجيب القطعة اللي على الرأس ونجيب اللي حنربط بيهن هاي الجهة اللي حنسويها للربط، نخيطها ويا القطعة اللي مال الرأس. شوفي شون تريدين تسوين لاستيك انتي، بس راح يكون داخلي دايركت، انه هاي طريقة اللبس على الوجهين، تريديها من برا وتريديها من جوا. بعدها بعد ما خيطنا جيت وثنيت هاي الجهة وخيطتها، شوفي هيجي ثنيتها وخيطتها وبعدين قلبتها. هاي أنا موضحت لك جهة ما مخيطتها تثنيها مثل هيجي وبعدين تقلبيها. هسه نيجي نخيط القطع الباقية، نخلي الوجه على الوجه اللي هي الإسدال نفسه، نخلي الوجه على الوجه، وراح نخيط، راح نعوف فتحتين اللي هي فتحة الرأس وفتحة الكم والفتحة الجوانية. يعني الكتف، جهة الكتف راح نخيطه، شوف شلون أنا كله دا دنبسة حتى تعرفين، وجهة هاي الردن واللي نازل لي جوا هذا كله راح نخيط. ارجع واكرر، أني إنسانة قصيرة، القياسات هاي على طولي، إذا أنتي أطول زيدي حسب قياسك.
وانتبهي أيضا على فتحة الكم. أنا بالنسبة لي 10 سنتي ممتازة، لكن إذا أنت إيدك أسمن أفضل أنه تزيدين الفتحة مال الكم. خيطنا خلصنا، اجيت هسه جبت الجهة مال الظهر، شوفي هذا الخياط، جبت جهة الظهر ومن فتحة الرأس ركبت القطعة مال الرأس هاي على فتحة الرأس من جهة الظهر. أوكي شوفي شلون، ودخلت تقريبا 2 سنتي على مود جهة الإذن، جهة الزلف هاي، حتى تغطيلك الجهة هاي 2 سنتي. بما انه الفيديو موضح راح انطيك كم نصيحة. اريد من عندك تجيبين نوعية قماش خفيف، لانه الاسدال بحكم كمية القماش البي راح يكون ثقيل، فجيبي نوعية قماش خفيفة هيجي راح ترتاحين، ما يكون ثقيل عليك. مثل ما شفتي أنا ما راح أركب لكم أكرب والله ما امسحها زين، ما راح أركب لكم الإسوار يعني. وجبت دانتيل وخليت دانتيل على الحواف، وخليت دانتيل على جهة الكم، جهة الردن. الدانتيل تقريبا 12 متر أنا جبت، زاد من عندها يعني أنت حسب الخرطة اللي ترديها، الزم اللي ترديها. وهذا الإسدال انطيني رأيك، راح أشوفك طريقتين لللبس بيه. شوف شلون وتربط من جوا من جهة الرقبة. والطريقة الثانية اللي هي من برا راح أخلي الربطة. وطبعا اللي همينة تحب ترفع الحنج همينة أكو مجال. البنات اللي عندهم الحنج ما يحبون يطلعوها من يقدرون، او عندها لغلوغ مثلا اوريدي اجاها من الله هاي تغطي وبس. هاي الطريقتين، وهاي طريقتي لما سويت الإسدال. أخذتها من الإنترنت، لكن الشرح صراحة ما كان واضح، أنا شرحتها بطريقة أوضح وبطريقتي. أتمنى ترتاحين بالطريقة مال الشرح مالتي وتعجبك، وإن شاء الله تستفادين وترحمي على بنتي مريم. ويا رب يا الله يكون يصيبني أجر من هذا التعليم، وانتي همينة يصيبك أجر إذا انتي تتفاعلين على الفيديوهات، وإذا انتي تنشري لي هذا الفيديو. شكرا إليك، وشكرا لمتابعتك للفيديو كامل. I love you. إسراء الشيخلي.